السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة موضوعنا عن المساج وعلاقته بالأمراض الجنسية. طبعا انتشرت في الآونة الأخيرة نوادي صحية على مستوى العالم وعلى مستوى الدول العربية، ومع الأسف في بعض الشباب ابتدوا يلجأوا لهذه النوادي الصحية. اولا ممكن يكونوا متزوجين وفي روتين في العلاقة الزوجية، وبالتالي هم محتاجين نوع من انواع التجديد، او شباب غير متزوجين وبالتالي عندهم حب فضول ان هم يعرفوا ايه اللي بيحصل في النوادي الصحية دهيت. وطبعا زي ما احنا عارفين ان في بعض النوادي الصحية بتستجلب فتيات اجنبيات، وبالتالي الشباب معرض ان هو يحصل علاقة جنسية اثناء عملية المساج او عملية التدليك. الدكتور المختص بيبتدي يعرف تفاصيل عن هذه العلاقة. هل هذه العلاقة دي كانت بملابس او بدون ملابس؟ هل حصل احتكاك خارجي ولا لا؟ هل حصل جنس فموي ولا لا؟ وبالتالي الدكتور المختص بيقدر يعرف انهي نوع من الامراض الجنسية ممكن يكون قد اصاب هذا الشخص. طبعا لازم نحب ننوه ان الامراض الجنسية كتير، لكن اشهرها هو الهربس التناسلي والأساليل الجنسية والسيلان والزهري والإيدز. طبعا مهم ان احنا نعرف ان عادة الاحتكاك الجنسي القوي ممكن يؤدي الى الزهري، لكن الادخال والإيلاج ممكن يؤدي الى كل هذه الانواع الجنسية. كل انواع هذه الامراض الجنسية ممكن تحصل مع العلاقة الجنسية الكاملة. طيب بالنسبة للجنس الفموي، الجنس الفموي ممكن يؤدي إلى هربز، ممكن يؤدي إلى أساليل جنسية، ممكن يؤدي إلى سيلان، ممكن يؤدي إلى زهري، لكن لا يؤدي إلى انتقال ال HIV. أيضا المساج الخارجي ممكن يؤدي إلى أساليل جنسية، ممكن يؤدي إلى هربز، ممكن يؤدي إلى سيلان، لكن لا يؤدي إلى ذهري ولا يؤدي إلى HIV. طبعا هو الدكتور المعالج أو الطبيب المختص بيسأل المريض إذا كان ظهرت حبوب فيها سائل على الأعضاء الجنسية، فممكن يشك الدكتور إن ممكن يكون حصل هربز تناسلي. ممكن المريض يشتكي من حرقان في البول مع نزول إفرازات صديدية من مجرى البول، الدكتور ساعتها بيشك إن ممكن يكون حصل سيلان. ممكن يكون حصل طفح جلدي على الجسم، وخصوصا في راحة القدم وراحة اليد، وبالتالي ممكن الدكتور يشك في الزهري. كذلك المريض ممكن لو هو قلقان او متوتر وخايف ان هو يكون جاله HIV، احنا بنطمنه ان الاحتكاكات الخارجية دي لا تنقل ال HIV، والجنس الفموي لا ينقل ال HIV. طبعا احنا في بعض الاحيان المريض ساعات بيحب يؤكد وعايز يطمن، فبعض الاحيان بنلجأ ان احنا نعمل اختبار الPCR لل HIV بعد اليوم التاسع، وفي بعض الاحيان بنلجأ ان احنا نعمل اختبار الكومبو اللي هو الجيل الرابع بعد 6 اسابيع، على اساس ان المريض يبقى مطمئن تمام الاطمئنان ان هو ما عندوش HIV. طبعا الطبيب المعالج لو شك في اي مرض من هذه الامراض الجنسية بيعمل التحاليل اللازمة على اساس يطمن المريض ان ما حصلوش مرض جنسي. يعني مثلا افرض ان المريض عنده اشتباه سيلان، فالطبيب المعالج بيلجأ ان هو يعمل اختبار الPCR ليه للافرازات الجنسية
عن طريق مجرى البول اللي هي الصديدية ديت، او في بعض الاحيان بيعمل مزرعة للميكروب بتاع السيلان. كل هذه التحاليل على اساس يطمن هل جاله سيلان ولا لا. في بعض الاحيان بنلجأ ان احنا نعمل اختبار الزهري اللي هو اساسا عن طريق الاجسام المضادة، ولكن ده ما بيبقاش مؤكد. فبنعمل لو طلع ان هو اساسا عنده بنعمل الاختبار التأكيدي لهذا الاختبار على اساس نطمئن اذا كان عنده زهري ولا لا. في كل الاحوال احنا بنحاول بقدر الامكان نطمن المريض، لان المريض ساعات بيكون عنده حالة من التوتر الشديد لدرجة ان هو غير قادر على ان هو يمارس عمله، او حتى يمارس علاقته الطبيعية مع زوجته، او حتى يعني يحضن اولاده. احنا ساعات بنلجأ ان احنا نطمنه، ونحاول بقدر الامكان نعمل هذه التحاليل على اساس نؤكد او ننفي اذا كان اصيب باي مرض جنسي ولا لا. طبعا مع ان الطبيب المختص بيفهم بالظبط ايه اللي حصل للشخص، وبيفهم بالظبط طبيعة اللي حصل، وبيفحص المريض كويس، وبيبتدي يعمل الفحوصات اللازمة بعد لما بيعرف تاريخ هذه العلاقة الجنسية امتى بالظبط. طبعا كل ده بيخلينا ان احنا ننصح الشباب بالبعد عن هذه الاماكن اللي هي ممكن تؤدي الى اثارة جنسية. واذا كان متزوج ان هو يحاول بقدر الامكان يوطد علاقته بزوجته، ويعمل نوع من انواع التغيير في العلاقة الجنسية مع زوجته على اساس ان هو يحسن ويطور من هذه العلاقة، بدل ما يلجأ ان هو يروح أندية صحية تعرضوا لأمراض جنسية وتعرضوا لمرض الاتش اي في. بهذه المناسبة نحب ان احنا نوضح ان الجنس الفموي لا ينقل الاتش اي في، المساج الخارجي لا ينقل الاتش اي في. لازم تبقى عشان يحصل اتش اي في لازم ادخال كامل وعلاقة كاملة وعلاج عشان يحصل نقل لفيروس الاتش اي في. نحب نطمن شبابنا، لان في بعض الشباب زي ما قلت لكم بيشتكي يقول والله انا جالي بياض على اللسان، وجالي بيجي خسية ونقص في الوزن مستمر، وفي نفس الوقت بيجي لي تعرق ليلي، وانا حاسس ان عندي سخونية مستمرة. نحب نطمنهم ان دي مش الاعراض بتاعه الاتش اي في، وان دي عشان الايدز او الاتش اي في يعمل هذه الاعراض بتمر سنوات عديدة عشان تحصل هذه الاعراض، وان كل اللي عندك ده نوع من انواع التوتر فقط لا غير. وفي نفس الوقت احنا بنعمل له التحاليل عشان يطمئن هذا المريض. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.